ما بدهم ينزلوا معي. تعالي ننزل معك. ما شاء الله شو رياضية. ديري بالك يا عيونك يا بسمة يا ابراهيم. نشاط عم شرشر من نشاط. ابراهيم. لا لا انت عيونك وعيونك. مين حكى؟ مين انا بدي احكي؟ برهوم انا جاي. يلا يلا انا تحت. خلص ما عاد فوت. فكرت سفاك جاي. وينو باش؟ وين سيارتي؟ انت اللي عم تلعب مع هذاك شفتها بتنور تحت. ايه اخر مرة تحت الكنبايه ما طلعت. بتنور بتنور. مزبوط. تذكرت تحت الكنبايه بنقعد عليها. عزوز تحت ها؟ قصدي متى؟ استني اخذ وقتي. خذي وقتك يا اختي. هذا اللي رشك ده اللي ريحته حلوة. ليلى حبيبي خلص ما حنزل، ما في بنت بدها تنزل معي، ما رح انزل. عايزين مرة ننزل احنا كنا البنات بس. اف اف شو؟ ليش عم تزبطوا حالكم؟ ما هلا بدنا ننام، ليش عم تزبطوا حالكم؟ حلوة صح؟ كثير. ده انت بتحطيها دايما صح؟ ايه. انا بقول اول ما هلا بقول فرجيني شمها. حلوة كثير حلوة. انا بقول برشم بسمة. هيدي كمان حلوة، هيدي شو هيدي؟ بس n'oublie pas بعد ال dinner في اجتماع. وين؟ تحت في الجيم. ليه؟ عشان انا عاملة اجتماع. رح اعمليه بالليل. لا بدك تعملي لنا surprise. يا حياتي ليه؟ حلوة؟ ليش يا قلبي؟ بس ماني نازلة. I'm giving you nice words. okay. يا مكحل رمشك لهياني، يا مكحل رمشك لهياني، يا مكحل رمشك. يا مكحل رمشك لهياني، يعني يعني بتسيبني وليه بتلواني. لا بدك تعملي لسه هذا الشيء؟ نعيما نعيما by the way. انت كمان نعيما؟ مين حبيبي انا؟ ديارة انت سمعتي من برا صوت مزعج شوية لما قلت اف اف اف؟ سمعتوا صوتي وانا عم غني معها؟ Look what happened. شو هاد وسخ؟ مش عارفة. يمين ولا يمين ولا حطي غيره؟ ولا حطي عليه وش تاني؟ كوش. كوش تاني. يلا. Did you talk on the phone? لسه مطولين؟ لسه مطولين يحكوا على التليفون. انا انت فاهميني؟ I can't smell anything. Where the hell do you smell? بطل اكتئاب. اكتئاب. مين نظرة الكآبة يعني وشها؟ بطل الاكتئاب على هبل يعني، على ولا شيء.